فيه
ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم وتلك الأيام نداولها بين الناس وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء
وسيجزي الله الشاكرين. وسيجزي الله الشاكرين.
وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب
وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. صدق الله